خلق الإنسان وعلمه البيان، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الذي رتل القرآن بأفصح بيان وأصدق تبيان، وعلى آله وأصحابه وذرياته وأصحاب المثاني والقرآن. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه قرآنا عربيا، وقال في موضع آخر بلسان عربي مبين. وقال عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه: تعلموا العربية فإنها من دينكم، وتعلموا الفرائض فإنها من دينكم. وقال شيخ الإسلام ابن تيمية أن اللغة العربية من الدين، ومعرفتها فرض وواجب، فإن فهم القرآن والسنة فرض ولا يفهم إلا باللغة العربية، وما لا يتم واجب إلا به فهو الواجب. وقال إمام اللغة أبو منصور عبد الملك محمد بن إسماعيل: من هداه الله للإسلام وشرح صدره للإيمان وآتاه حسن صريرة فيه اعتقد أن محمدا صلى الله تعالى عليه وسلم والإسلام خير الأمور والعربية خير اللغات والألسنة، والإقبال على تفهمها من الديانة ومفتاح التفقه في الدين وسبب إصلاح المعاش والمعاش. أيها الحضور العظام، كما أنتم تعلمون بعلم الحكم وبعلم اليقين أن اللغة العربية تحتل مكانة عالية فائقة على كل لغات أخرى في العالم، وهي أقدم من اللغات الهامة التي تنطق في البلدان العالمية، ولها أهمية كبيرة وفضائل جمة للإسلام، لأنها متضمنة على القرآن الكريم والحديث النبوي الشريف والفنون الإسلامية الأخرى، تحتوي عليها الأمة المسلمة لا يكون مستغنية عنها. ولذلك المدارس الإسلامية تهتمت اهتماما بالغا، وطلاب المدارس العربية يبذلون قصارى جهودهم المستطاعة والاستفادة بها في التكلم باللغة العربية والاستفادة بها والكتابة بها. نظرا إلى هذه الأهمية البالغة نظر وتفكر وتدبر رئيس الجامعة سماحة الشيخ القاري محمد فاروق الجامعي، ومدير التعليم سماحة الشيخ المولانا محمد شميم عادل القاسمي حفظهم الله، أقام جمعية عربية مسماة بالنادي الأدبي، وننعقد برنامجا عربيا خطابيا أسبوعيا كل يوم خميس. أيها الحضور العظام، الآن حان الوقت لأن نبدأ البرنامج حسب العادة الرائجة، قد كانت عادة السلف والمتقدمين إنهم افتتحوا أي حفلة دينية بتلاوة القرآن الكريم، لأن القرآن الكريم أنقذ البشرية من النار وظلمات الأوهام، ونجى الإنسانية من الأوثان، وهدى إلى صراط مستقيم، وأعطى الإنسانية حقوقها. فلذلك أدعو بتلاوة القرآن الكريم الأخ سماحة الشيخ القارئ محمود حسن حفظه الله أن يستهل البرنامج بتلاوة آيات من القرآن الكريم بصوت جميل وبلهجة مطربة جذابة، فليتقدم وليتشرف وليأتي.